أصحابي في السماء قد صاروا بالمئات، في مجد في هنا في سعد في اغتباط. ما لم ترى عين، ما لم ترى عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على بال إنسان ما أعده الله للذين يحبونه. وسيمسح الله كل دمعة من عيونهم، والموت لا يكون فيما بعد. أصحابي في السماء قد صاروا بالمئات، في مجد في هنا في سعد في اغتباط. والله نفسه يحل فوقهم، واسم الرب العلي يعلو جباههم. أصحابي في السماء من راحوا قبلنا واستراحوا من عنا، في الأرض هاهنا الآن ينعمون، بالرب يهنؤون في حضنه الحنون، بالصبح يمسدون ولما تنتهي أيام غربتي، أهنا في موطني في بيتي راحتي. ألقى الفادي يسوع مع صاحبي والرفاق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق. لا تضطرب قلوبكم، لا تضطرب قلوبكم، أنتم تؤمنون بالله فآمنوا بي، في بيت أبي منازل كثيرة، وإلا فإني كنت قد قلت لكم. أنا أمضي لأعد لكم مكانا. وإن مضيت وأعددت لكم مكانا آتي أيضا، وآخذكم إلي، حتى حيث أكون أنا تكونون أنتم أيضا. والله نفسه يحل فوقهم،
واسم الرب العلي يعلو جباههم. ولا يكون حزن ولا صراخ ولا وجع فيما بعد، لأن الأمور الأولى قد مضت. وقال الجالس على العرش: ها أنا أصنع كل شيء جديدا. أصحابي في السماء من راحوا قبلنا واستراحوا من عنا في الأرض ها هنا الآن ينعمون بالرب يهنؤون في حضنه الحنون بالصبح يمسدون. ثم رأيت سماء جديدة وأرضا جديدة، وسمعت صوتا عظيما من السماء قائلا: هو ذا مسكن الله مع الناس، وهو سيسكن معهم، وهم يكونون له شعبا، والله نفسه يكون معهم إلها لهم. والله نفسه يحل فوقهم واسم الرب العلي يعلو جباههم. وبعد هذا سمعت صوتا عظيما من جمع كثير في السماء قائلا: هللويا هللويا، الخلاص والمجد والكرامة والقدرة للرب إلهنا، لأن أحكامه حق وعادلة. لنفرح ونتهلل ونعطيه المجد. ولما تنتهي أيام غربتي أهنا في موطني في بيتي راحتي، ألقى الفادي يسوع مع صاحبي والرفاق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق، أصحابي في السماء ألقى دون افتراق.